السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنحاول إن شاء الله في هذه الحصة تصحيح الامتحان الوطني. ماشي الامتحان الوطني كامل، وإنما المسألة ديال الامتحان الوطني 2019 الدورة الاستدراكية. مسألة قلنا في المسألة نعتبر الدالة العددية f المعرفة على المجال صفر زائد لا نهاية، بحيث f لx كتساوي f لx تساوي x زائد واحد على جوج ناقص إلين إكس زائد واحد على جوج إلين إكس، هنا الكل أس 2. وصف إف المنحنى الممثل للدالة إف بمعلم متعامل ممنظم أو إي جي. الوحدة 1 سنتيمتر. هاد الوحدة غنرجعو لها من بعد في التنتيج المبياني. السؤال الأول: احسب الليميت ديال إف لإكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد، ثم أول نتيجة هندسية. إذا السؤال الأول: حساب ليميت ديال إف لإكس، إكس يؤول إلى صفر، إكس كبر من صفر يعني صفر زائد. إذا باش نحسبو الليميت نجيو هنا نديرو أول حاجة هي الليميت ديال إف لإكس، إكس يؤول إلى صفر زائد تساوي ليميت إكس يؤول إلى صفر زائد ديال إكس زائد واحد على جوج ناقص إلين إكس زائد واحد على جوج إلين إكس الكل أس 2. هنا كنلاحظو هنا عندنا الإلين. الحاجة اللي كنعرفو حنا في النهاية ديال الإلين هنا في الحالة صفر بلس، كنعرفو بلي الليميت ديال إف لإكس، إكس يؤول إلى صفر بلس، هادي كتعطينا هو ماشي ديال إف لإكس عفوا، ديال إلين إكس كتعطينا بلس في صفر بلس كتعطينا موال لانفيني. هنا كنشوفو عندنا إلين إكس، هنا إلين إكس، بما نستخدمو هاد النهاية هادي هنا. إذا نحاول نستخدمو هنا نشوفو إلا كانت النهاية ديال إلين إكس في صفر بلس، شحال كتعطينا هادي؟ كتعطينا هادي موال لانفيني، مع هاد موال غتعطينا بلس لانفيني. هنا حتى هنا الإلين ديال إكس موال في زيرو بلس كتعطينا موال لانفيني. إلا درنا أس 2 غتعطينا بلس لانفيني. إلين ليميت ديال إكس زائد واحد على جوج إكس يؤول إلى صفر، أنا كنعوضو ديريكت إكس بصفر غتولي لنا واحد على جوج. ممكن نستعملو هادي هو النهاية إكس يؤول إلى صفر بلس، نكتبو مثل لدينا. إذا نستنتجو هاد الجوج من هادينا، الليميت ديال ناقص إلين إكس، إكس يؤول إلى صفر بلس كتساوي لنا، قلنا هادي موال لانفيني، مع هاد الموال كتعطينا بلس لانفيني، و النهاية ديال إلين إكس أس 2 إكس يؤول إلى صفر بلس حتى هي كتعطينا بلس لانفيني. وكنعرفو ولدينا كذلك ليميت ديال إكس زائد واحد على جوج إكس يؤول إلى صفر بلس تساوي، نعوضو هنا بصفر، دونك صفر زائد واحد على جوج هي واحد على جوج. إلا كتلاحظو هادي عطاتنا واحد على جوج، هادي عطاتنا بلس لانفيني، وهادي عطاتنا بلس لانفيني. إذا النهاية ديال إف لإكس كلها غتعطينا بلس لانفيني. إذا ليميت ديال إف لإكس، إكس يؤول إلى صفر بلس تساوي بلس لانفيني. دونك هذا الجزء الأول من السؤال. الجزء الثاني وأول نتيجة هندسية. ليميت إكس يؤول إلى صفر بلس عطاتنا بلس لانفيني. هنا كنعرفو بلي ليميت بصفة عامة ديال إف لإكس تجي دالة إذا كان إكس كيؤول إلى أ كتعطينا لانفيني. بصفة عامة كنقولو بلي إكس يساوي أ مقارب عمودي لمنحنى الدالة إف. دونك حتى هنا نفس الشيء، إكس يساوي صفر مقارب عمودي لمنحنى الدالة إف. إذا التأويل الهندسي مباشرة نقولو ومنه إكس يساوي صفر على المستقيم بالمعادلة إكس يساوي صفر مقارب عمودي لمنحنى الدالة
دال اف. شنو المقصود مقارب عمودي؟ حتى فاش وصلنا للانشاء نعرفوا كيفاش نشبه مقارب عمودي. دونك ها هو ملي كنقولوا اكس يساوي صفر، الا كان هذا عندنا معلوم متعامد المنظم، ملي كنقولوا اكس يساوي صفر هو هذا هو اكس يساوي صفر، لان الار اللي كيتخلط ليه اللي كيسحب محور الاراتيب، محور الاراتيب كنرمزوا ليه بايكغيك، كيدير هذا هو ايكغيك يساوي صفر، هذا خطا. دونك هذا هو المستقيم ديال المعادله اكس يساوي صفر، يعني جميع النقاط للافصول ديالها هو صفر. دونك هذا اكس يساوي صفر، هذا هو ايكغيك يساوي صفر. دونك اللي كيهمنا حنا هذا مقارب، يعني ان المنحنى غادي كيقرب ليه، يا اما هنا يا اما هنا يا اما هنا يا اما هنا. حنا راه تكون عندنا وحده من بين هاد الاربعه ديال الحالات. نعرفوا بالضبط فين. هنا كنقولوا صفر بلس اكس يعود الى صفر بلس صفر بلس، يعني على اليمين ديال صفر، يعني هادو مبقاوش بجوج. هنا كنشوف واش عطاتنا، كتبقى لنا شكون كيحددنا واش بلس انفيني ولا موال لانفيني. تما عطاتنا بلس انفيني، دونك كنهضروا على بلس انفيني. هنا فاش كاين عندنا بلس يعني الاراتيب غاديين كيتزادوا، يعني الصور غاديين كيتزادوا. في هذه الحاله الصور غاديين كينقصوا، يعني كتعطينا موال لانفيني. دونك كنحيدو هذه كتبقى عندنا هذه. دونك هذا هو التمثيل ولا التمثيل المبياني ديال اكس يساوي صفر مقارب عمودي لمنحنى دالة اف. غير باش تفهموا، انا نرجعوا لها من بعد في التمثيل المبياني. ندوزو للسؤال الاخر. تحقق ان لكل اكس من السؤال الثاني، لنتحقق ان لكل اكس من مجال صفر، يعني ما يكون اكس من المجال صفر بلس لانفيني، ان اف لاكس كتساوي اكس زائد واحد على جوج زائد واحد على جوج إلى إكس ناقص واحد إلى إكس. هنا باش نتحققو من هاد العملية كنشوفو اشنو هو التغيير اللي وقع على اف دو إكس. أنا شنو التغيير اللي وقع من هذا؟ كما كتلاحظوا هادشي بقى كيما هو. فهاد العملية بجوج كاين واحد التعميد بإلين دو إكس. إذا ممكن ننطلقو من اف دو إكس ونخرجو في هاد التعبير هذا، يعني ننطلقو من اف دو إكس اللي عندنا نخرجو في هاد التعبير. ممكن ننطلقو من هادي ونديرو النشر ونخرجو في هادي. دابا ننطلقو من هاديك اللي عندنا أحسن. إذا لدينا اف لإكس كتساوي إكس زائد واحد على جوج ناقص إلين إكس زائد واحد على جوج إلين إكس الكل أس 2 تساوي إكس زائد واحد على جوج. دونك هنا غادي تبقى كيما هي لأن حتى هنا بقى عندنا كيما هي. دونك هنا نحاولو نعملو بواحد إلين إكس زائد، غنديرو التعبير ديالنا بإلين إكس هنا. دونك شنو غيبقى لنا هنا إلا عملنا بإلين إكس؟ هنا راه كاين عندنا في واحد مع هاد ناقص هي ناقص واحد زائد هنا عندنا أس 2، يعني إلا حيدنا وحدة بقى لنا واحد على جوج إلين إكس تساوي، باش نوصلو بالضبط لهداك التعبير اللي عطاونا إكس زائد واحد على جوج زائد، دونك هنا عندنا إلين إكس كما كتلاحظوا هنا كاين واحد على جوج إلين إكس ناقص واحد، وهنا عندنا ناقص واحد زائد واحد على جوج إلين إكس. دونك الجمع راهو تبادلي، دونك ندير واحد على جوج إلين إكس ناقص واحد. هادي هي إذا إف لإكس كتساوي هاد التعبير هذا. هذا في السؤال الثاني. باء استنتج يعني ثانيا ألف هو هذا، هنا ثانيا ألف ثانيا باء. لنستنتج نهاية اف دو اكس عندما يعود اكس إلى زائد لا نهاية كتعطينا بلس لانفيني. ما عطاونا حتى الجواب بما سهلنا على الأمورية، يعني خصنا نلقاو بلس لانفيني. هنا السؤال كان هو استنتج بمعنى خصنا نستعملو السؤال اللي سبق، والسؤال اللي سبق عطونا فيه واحد التعبير اخر ديال اف دو اكس، يعني خصنا هاد التعبير الاخر ديال اف دو اكس باش نخدمو. هنا في هاد الحاله كيكونوا هما سهلوا لنا نخدمو، هنا الا خدمنا باف دو اكس الاولانيه نقدر نعاودو غادي حتى خصنا نعاودو نستعملو هاد اف دو اكس الثاني. اذا نحاولوا نستعملو التعبير ديال اف دو اكس اللي عندنا هنا، التعبير الثاني اللي وصلنا ليه، لان السؤال هو استنتج. دونك لنستنتج ان ليميت
ديال اف دو اكس بلوس لانفيني كتعطينا بلوس لانفيني. عطاونا حتى الجواب، دونك سهلنا الموري هنا. دونك نطلقوا بما ان اف اكس كتساوي هذا الشيء، ونبداو ديريكت النهايه. ليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني، ليميت اف دو اكس اكس يؤول الى زائد لا نهايه كتساوي الليميت. غنستعملو التعبير اللي عطاونا اكس طون بلوس لانفيني ديال التعبير اللي وصلنا ليه في الاخر، اللي هو اكس زائد واحد على جوج زائد واحد على جوج إلين إكس ناقص واحد كلشي في إلين إكس بلوس لانفيني. هنا عندنا حدودية، دونك إكس زائد واحد على جوج بلوس لانفيني هي النهاية ديال إكس بلوس لانفيني، دونك هنا كتعطينا بلوس لانفيني. النهاية ديال إلين دو إكس راه كنعرفوها في بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، دونك حتى هنا كيعطينا بلوس لانفيني. وهاد إلين دو إكس راه كتعطينا بلوس لانفيني، بما راه خارجة ديريكت هادشي كلشي كيعطينا بلوس لانفيني. غنديرو تساوي بلوس لانفيني وتحت التعليل، لان نحاول مابقاش نكتبو دوك الرموز ديال بلوس لانفيني موان لانفيني زائد لانفيني، لان ليميت ديال اكس زائد واحد على جوج بلوس لانفيني هادي مباشرة كتساوي بلوس لانفيني، و ليميت ديال واحد على جوج إلين اكس ناقص واحد حتى هادي كتساوي بلوس لانفيني، و ليميت ديال إلين إكس بلوس لانفيني كتساوي بلوس لانفيني. هنا غنقولو لأن النهاية ديال إلين دو إكس بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، يعني راه عندنا والليميت ديال إلين دو إكس بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. دونك هذا الجواب على السؤال باء. ثانيا باء. غنشوفو جيم. سؤال جيم بين لكل إكس من مجال صفر زائد لا نهاية. نمسحو هادشي هنا. سؤال جيم ثانيا جيم، دائما هنا كنهضرو ثانيا جيم. لنبين أن لكل إكس من مجال صفر زائد لا نهاية إلين إكس أس 2 على إكس كتساوي 4 إلين جذر مربع إكس على إكس، ثم استنتج أن. خصنا نقراو السؤال كامل لأنه كان كيقرا واحد الشطر الأول من السؤال وكيبدا كيجاوب وكينسى الشطر الثاني من السؤال. ثم استنتج أن الليميت ديال إلين إكس على إكس لكل أس 2 يعني إلين إكس أس 2 تساوي صفر. إذا غنمشيو لهاد الشطر الأول لنبين أن إلين إكس على إكس إلين إكس هنا أس 2 على إكس كتساوي لنا 4 إلين ديال جذر مربع إكس على جذر مربع إكس لكل أس 2. إذا هنا عندنا الحق كما قلت قبيله، عندنا الحق نبداو من هنا ونوصلوا لهادي، عندنا الحق نبداو من هادي ونوصلوا لهادي. من الأحسن نبداو من هادي اللي عطاونا اللي معروفة عندنا حنا إلين إكس لكل أس 2 على إكس. لدينا إلين ديال إكس كل أس 2 على إكس. هنا كنعودو نشوفو فين غاديين، يعني لاش خصنا نوصلو. التعبير لاش خصنا نوصلو كاين فيه جذر مربع، وحنا هنا ما عندناش الجذر مربع، عندنا إكس. طيب باش نحصلو على جذر مربع إكس هنا كاين عندنا إكس، كنعرفو بلي جذر مربع إكس أس 2 كيساوي لنا إكس. في هاد الحالة عندنا حنا إكس بوزيتيف، دونك ما عندناش مشكل هنا في الغاسين. غاسين دو إكس أو كاري إيكالا إكس. دونك هاد إكس اللي عندنا هنا حنا نعاود نعوضوها بغاسين دو إكس لو تو أو كاري. دونك إلين ديال غاسين إكس أو كاري هنا لو تو يعني كلشي أس 2 على غاسين دو إكس أو كاري. هنا ردو البال هاد أس 2 هادي ملي كتكون عندنا إلين دو إكس لكل أس 2 يعني بين قوسين أس 2 ولا كتكون أس 2 هنا راه بحال هادي هنا. دونك هاد أس 2 ماشي ديال إكس، حيت كاين اللي كيسحبها ديال إكس وكيردها هنا وكيدير جوج إلين دو إكس، وهذا خطأ. دوك لاحظوا هنا بلي هاد إلين إكس كل
أس 2. هنا عندنا الحق نطبقوا هذيك القاعدة اللي قلت دابا، إلين أ أس إن هي إن إلين أ. دونك غادي تساوي عندنا إلين كيما قلت دابا أ أس إن، غنكتبها هنا باش نعرفو شنو طبقنا بالضبط. إلا كانت أ بوزيتيف ستريكتومون إلين أ أس إن كتساوي لينا هاد إن هادي ديال أ، يعني هاد أس ديال أ كتساوي إن إلين أ. دونك غنجيو نستخدمو هنا، يعني هادي كتساوي جوج إلين ديال جذر مربع إكس الكل أس 2 على جذر مربع إكس أس 2. في السؤال اللي عطاونا هنا راه كاين عندنا كلشي أس 2، بمعنى ممكن نجمعو هاد أ أس 2 على بي أس 2 هو أ على بي الكل أس 2. دونك يساوي وهاد جوج أس 2 هي 4، دونك ممكن نحسبوها 4. دونك في إلين جذر إكس على جذر إكس الكل أس 2. دونك هذا هو المطلوب، هذا هو المطلوب في هذا السؤال. دونك هنا جوج أس 2 هي 4، و إلين جذر مربع إكس على جذر مربع إكس على أس 2 أس 2 جمعت كلشي في واحد الأس، عطاتنا المطلوب. الشطر الثاني من السؤال، ثم استنتج أن الليميت ديال إكس يساوي إلى زائد النهاية ديال إلين إكس على إكس الكل أس 2 تساوي صفر. يعني هذه الخدمة هذه كلشي درنا هنا راه باش نحسبوا هذه النهاية. يعني عوض ما يعطيونا مثلا في السؤال عوض ما يقولوا مباشرة احسب نهاية إلين دو إكس أس 2 على إكس عندما إكس إلى زائد لا نهاية تساوي صفر، يعني بين أنها تساوي صفر. عطاونا واحد المساعدة اللي هي هذا الشيء اللي درنا دابا حنا وغنستخدموها من بعد باش نجاوبوا على السؤال. إذا هنا لينا نحسب ولا لينا نستنتج، حتى هو غير الاستنتاج راه عطاونا النتيجة بالضبط. دونك لينا نستنتج أن ليميت ديال إلين إكس الكل أس 2 على إكس كتساوي صفر إلا كان إكس كيقول لانفيني بلوس لانفيني بالضبط. دونك نحاولو نستخدمو السؤال السابق. هنا ما عندناش الحق نستخدمو إلين إكس على إكس الكل أس 2، يعني إلين إكس على إكس بلوس لانفيني راه كنعرفوها كتساوي صفر، ولكن هنا راه عندنا إلين إكس الكل أس 2 على إكس. لهذا خصنا نستخدمو هذا التعبير هذا، نقولو لدينا الليميت ديال هادشي اللي بغينا حنا على إكس. إلا كان إكس طون فيغ بلوس انفيني يعني إكس يساوي إلى زائد النهاية، كتعطينا الليميت ديال هادشي اللي عندنا حنا هنا اللي وصلنا ليه 4 جذر مربع إكس على جذر مربع إكس. دونك أي حاجة عطاونا ما عطاوهاش غير هكاك، دونك نحاولو نستعملوها. هنا عندنا إلين ديال جذر مربع إكس على جذر مربع إكس. دونك هاديك النهاية راه ما عندناش في النهاية الاعتيادية اللي كنعرفوها، دونك خصنا نحولوها نرجعوها لشي نهاية ودي النهاية الاعتيادية في بلوس لانفيني. اللي كنعرفو حنا في بلوس لانفيني هو النهاية ديال إلين إكس على إكس بلوس لانفيني كنعرفوها كتساوي صفر. هادي الليميت ديال إلين إكس على إكس طون فيغ بلوس لانفيني هادي كتساوي صفر. دونك خصنا نحاولو نردو هاديك على هاد الشكل هذا. يعني كتلاحظو تما عندنا الغاسين دو إكس وهنا ما عندناش الغاسين دو إكس، بمعنى نحاولو نضع مثلا هذاك إكس غاسين دو إكس هو إكس كبيرة باش نوصل لهاد التعبير هذا. إذا نضع أن إكس كبيرة يساوي جذر مربع إكس. هنا إلا كانت إكس صغيرة تؤول إلى زائد لا نهاية، دونك النهاية ديال إكس كبيرة حتى هي راه تؤول إلى زائد لا نهاية، لأن الليميت ديال جذر مربع إكس كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني راه كتعطينا بلوس لانفيني. دونك إذا كانت إكس صغيرة تؤول إلى زائد لا نهاية فإن إكس كبيرة حتى هي تؤول إلى زائد لا نهاية. وغنمشيو نعوضو في التعبير اللي عندنا تما. إذا هنا الليميت راه في بلوس انفيني بطبيعة الحال. إذا الليميت
ديال اكس طون في بلس انفيني ديال إلين ولا ديال 4 إلين ديال جذر إكس على جذر إكس تو كاري غادي تساوي لنا نيت، غتساوي لنا نيت الليميت ديال إكس تؤول إلى زائد لا نهاية ديال 4 إلين. دونك بلاصة إكس صغير هنا جذر مربع إكس غنديرو إكس كبيرة على إكس كبيرة أخرى الكل أس 2. وكنعرفو الليميت الإلين ديال إكس كبيرة على إكس كبيرة في إكس طون في هنا غروند إكس، مبقيتش خدامين بهاديك إكس صغيرة غروند إكس طون في بلس لانفيني. دونك كنعرفو هاد النهاية كتعطينا صفر، و 4 في صفر راه تعطينا صفر تساوي صفر. غنديرو لأن الليميت ديال إلين ديال إكس كبيرة على إكس كبيرة إكس طون في بلس لانفيني كتعطينا زيرو. وحنا جاوبنا على هاد جيم. نمشيو لدال السؤال دال ثانيا دال قالك لي بين أن المنحنى يقبل فرعا شجويا بجوار زائد لا نهاية اتجاه المستقيم بالمعادلة التي معادلته y تساوي x، لنبين أن سي دو اف ولا منحنى سي دارو مسيكا بهذا الشكل نكتبو سي يقبل فرعا شجويا اتجاهه شجنيا بجوار زائد لا نهاية اتجاهه مستقيم دلتا الذي معادلته y يساوي x. هنا كاين واحد بالنسبه للتلاميذ اللي دوزو هذا في السنوات الماضيه كاين واحد الخطا دارو هنا، ماشي خطا وانما ما كملوش المعطيات، جاو مباشره وكتبوا الليميت ديال اف لي اكس ناقص y x طون في بلس انفيني وكتبوها حيت باش يلقاو فرع شجري اتجاهه مستقيم ديال المعادله y يساوي x بطبيعه الحال لقاو بلس انفيني ومباشره استنتجوا باللي المستقيم يقبل فرعا شجريا اتجاهه المستقيم ديال المعادله y يساوي x. ماشي دائما الا كانت عندنا الليميت ديال اف لي x بلس انفيني ناقص y كتعطينا بلس انفيني راه الفرع شجري. غادي نعطي واحد المثال بسيط، نعطي واحد المثال هنا باش تفهم. نعتبر واحد الداله نعتبر واحد الداله مثلا جي، هذا غير مثال، هادي اكس اس 2 معروفه، غادي نحسبوا النهايه ديال اف لي اكس ناقص اكس في بلس لانفيني، ليميت ديال اف لي اكس ناقص اكس في بلس لانفيني كتساوي ولا جوج لي اكس هنا ناقص اكس بلس لانفيني تساوي ليميت ديال اكس اس 2 ناقص اكس بلس انفيني راه كتعطينا بلس انفيني. كناخدو اكبر حد هنا، هنا هاد اكبر اس عندنا هو جوج، دونك كناخدو النهايه ديال اكس اس 2 هي بلس انفيني. دونك هنا واش المستقيم بالمعادله y يساوي اكس يعني منحنى الداله مثلا اكس اس 2 يقبل فرع شجري في اتجاه المستقيم بالمعادله y يساوي اكس. هذا نظر علاش قبل نشوف باش نبينوها غنمشيو نحسبوا النهايه ديال اف لي اكس على اكس. عندنا النهايه ديال اف لي اكس بلس انفيني كتعطينا بلس انفيني، وغنمشيو نحسبوا النهايه ديال اف لي اكس على اكس ولا جي لي اكس، مقصود هنا جي لي اكس على اكس هي النهايه ديال اكس اس 2 على اكس. غادي نختازلو غتعطينا الى اختزلنا باكس اس 2 على اكس غتبقى لنا اكس تساوي الليميت ديال اكس. دائما هنا كنهضر في بلس انفيني، والنهايه ديال اكس بلس انفيني هي بلس انفيني. هنا منحنى الداله اف يقبل فرع شجري في اتجاه محور الاراتيب، ما بقاش مستقيم في المعادله y يساوي x، بمعنى الا جينا حسبنا مباشره الليميت ديال اف لي اكس ناقص y
ولقيناها بلوس لانفيني بلا ما نبينو باقي الشروط الاخرين، بينا راه كتعتبر الجواب ديالنا ناقص. حتى الاسئله اللي عطاونا من قبل راه باش يسهلوا لنا هاد العمليه راه خصنا نستعملوهم. دونك خصنا نتبعوا المراحل ديال باش نبينوا واحد المستقيم ولا واحد المنحنى الدائري يقبل فرعا شجريا في اتجاه المستقيم ديال المعادله y يساوي x. دونك هنا خصنا نبداو من الشروط الاولى اللي عطاونا. كنعرفوا الليميت ديال اف لي اكس بلس لانفيني هي اف لي اكس لدينا اول حاجه بدا هي الليميت ديال اف لي اكس طون فيغ بلس لانفيني كتساوي لنا بلس لانفيني. دابا خصنا نشوفوا بعدا النهايه ديال اف لي اكس على اكس عاوتاني كيفاش دايره. بدينا نحسب ليميت ديال اف لي اكس على اكس الا كان اكس طون فيغ بلس لانفيني. ايوا غنشوف دابا اف لي اكس هنا هادشي راه غادي نستعملو مازال. إذا نمشيو نحسبو النهاية ديال اف لي اكس على اكس، ليميت ديال اف لي اكس على اكس اكس طون فيغ بلس لانفيني تساوي ليميت نجيو لاف لي اكس اللي عندنا ونديرو اف لي اكس على اكس، يعني اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اش ديال اكس زائد واحد على جوج ناقص إلين إكس زائد واحد على جوج إلين إكس أس 2 على إكس. دونك هنا راه عرفتو شنو كتبغيش لكم هادي، يعني نتوما غتكونو شادين الامتحان في يديكم. دونك تساوي ليميت هنا الليميت ديال إكس زائد واحد على جوج ناقص إلين إكس زائد واحد على جوج إلين إكس أس 2. يمكن نفرقو هاد النهاية هادي، يعني نفرقو التعبير، ناخدو هذا على هذا وهذا على هذا وهذا على هذا ونحسبو النهاية. يعني تساوي ليميت ديال إكس طون فيغ بلس انفيني ديال إكس زائد واحد على جوج على إكس ناقص إلين إكس على إكس زائد واحد على جوج إلين إكس على إكس هنا أس 2 تساوي هنا زائد واحد على جوج هنا. علاش قسمت هنا؟ باش يبان لنا دوك النهايات اللي معروفين، إلين إكس على إكس إلين إكس أس 2 على إكس اللي حسبناها من قبل. دونك راه كنعرفو هادي شحال كتساوي إلين إكس على إكس، هادي إلين إكس زائد واحد على جوج على إكس كناخدو إلين إكس على إكس وغادي نختزلوه بقى لينا واحد ناقص إلين إكس على إكس بلس لانفيني معروفة هي صفر، هادي قاعدة من القواعد، زائد واحد على جوج إلين إكس أس 2 على إكس راه ديجا حسبنا إلين إكس أس 2 على إكس وبينها كتعطينا صفر. دونك حتى هادي كتعطينا صفر، صفر في واحد على جوج هي صفر. دونك هاد النهاية غتبقى لنا واحد. ونديرو هنا لأن باش نقولو على كل حاجة علاش، لأن الليميت ديال إكس زائد واحد على جوج على إكس تساوي ليميت في بلوس انفيني، دائما كنهضر بلوس انفيني ديال إكس على إكس كتعطينا واحد. نمشيو هو الليميت ديال إلين إكس على إكس كتعطينا صفر بلوس انفيني، و الليميت ديال واحد على جوج إلين إكس على كل أس 2 هنا على إكس حتى هي كتعطينا زيرو هنا في بلوس انفيني. دونك حنا جاوبنا على الليميت ديال إلين إكس على إكس عطاتنا واحد. وهنا نحسبو النهاية ديال إلين إكس ناقص إكس. دونك نحسبو حيت فاش لقينا هنا في إف لي إكس على إكس كتساوي واحد، بمعنى هنا خصنا نبينو إف لي إكس ناقص إكس. نحسب
ليميت ديال اف لإكس ناقص اكس. وهذه هي اللي هذا هو. يعني انا فاش غنبين للناس اللي نبين ان منحنى الداله في اخبار الفعل عن شتات مستقيم هذه المعادله y يساوي اكس، يعني اف لإكس ناقص y هي اف لإكس ناقص اكس. غادي نحسبوها. غادي تعطينا اف اكس يساوي الى بلس انفيني، غادي تعطينا الليميت بلس انفيني ديال اف لإكس. نعوضو اف لإكس بالقيمه ديالها، اف لإكس اللي هي اكس زائد 1 على 2 والله يمكن نعتمدو على الثانيه باش نبينوها لانها تكون احسن الله اعلم. الى حيدنا هنا اكس غادي يبقى لنا داكشي الاخر باين، دونك نستعملو الثانيه احسن. نعاود نرجعو لها الليميت ديال اكس زائد 1 على 2 زائد 1 على 2 إلين إكس ناقص 1 ناقص إكس، ونختزلو هنا بناقص إكس تساوي الليميت بلس لانفيني ديال 1 على 2 زائد، هنا كاين عندنا فواحد إلين دو إكس في إلين دو إكس ناقص إكس، 1 على 2 زائد 1 على 2 إلين دو إكس ناقص 1 في إلين دو إكس. ايوا عندنا دابا نحسبوها في بلس لانفيني راه خارجه ديريكت. عندنا الإلين دو إكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني، وإلين دو إكس هنا بلس لانفيني هي بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني زائد 1 على 2 كتعطينا بلس لانفيني. يعني هذيك النهايه كلها كتساوي، نديرو تساوي بلس لانفيني، لان النهايه ديال إلين إكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني. وهنا كنستنتجو ديريكت اذا عطاتنا بلس لانفيني اذا منحنى الداله اف يقبل فرع شبه جانبي في اتجاه المستقيم دون المعادله y يساوي اكس. اذا لان هنا نزيدو نبينو علاش، لان دائما نرجعو نقولو الليميت ديال اف ديال إلين إكس بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. اذا منحنى الداله اف يقبل فرع شبه جانبي اتجاهه المستقيم دون المعادله y يساوي اكس. اذا منحنى الدالة F يقبل فرع شبه جانبي اتجاهه المستقيم ذو المعادلة y يساوي x. دونك حنا كنا جاوبنا على السؤال البارح. غنمشيو للسؤال 3. السؤال الثالث. والله هنا قبل نعرفوا شنو هو فرع شبه جانبي حتى التمثيل نبينو كيفاش كيكون فرع شبه جانبي في اتجاه المستقيم ديال المعادله y يساوي x. دونك فرع شبه جانبي في اتجاه شي مستقيم، دونك كنعرفوا y يساوي x هو هذا المستقيم اللي كيكون دايز من النقط 1 1 2 2 3 3 الى غير ذلك. دونك هو هذا المستقيم فرع شبه جانبي في اتجاه هذا المستقيم عندنا 4 ديال الحالات. دونك هذا هو الفرع الشبه جانبي، يا اما من هنا كيكون متوازي مع المحور، كيكون غادي بحال متوازي مع y يساوي x، المنحنى كيكون هو مستقيم متوازي، ويا اما كيكون عندي التوازي من هذه الجهه. دونك وحده من هذه الحالات اللي غادي تكون عندنا باش كنعرفوا بالضبط. انا الا حطيت في التمرين خدامين في المجال 0 بلس لانفيني، يعني الداله راه معروفه عندنا في المجال 0 بلس لانفيني. بمعنى هذه الحالات هذه الجهه هذه تحيدات، بقى لنا هذا ولا هذا. بقيه التمرين غادي تحدد فين غادي يكون، واش غادي نختار هذا ولا نختار هذا. دونك نرجعوا للسؤال 3 ألف. دونك 3 ألف اش كاين في 3 ألف تما؟ كاين بين أن لكل إكس من مجال 0 1 إكس ناقص 1 زائد إلين دو إكس صغر من 0. يعني نبين أن هنا يكون إكس ينتمي إلى المجال 0 1 إكس ناقص 1 صغر من زائد إلين إكس صغر من أو يساوي 0. و هنا يكون إكس ينتمي إلى المجال 1 بلس انفيني
فإن إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس كبر من أو يساوي صفر. يعني مطلوب نحددو الإشارة ديال إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس. باش نحددو الإشارة ديال إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس نحددو الإشارة ديال إلين دو إكس والإشارة ديال إكس ناقص واحد. بطبيعة الحال كنضرب المجال صفر صفر واحد. عاد نجيو لهاد المجال ديال واحد زائد لا نهاية. راه كنعرفو الإشارة ديال إلين دو إكس في هداك المجال صفر واحد. دونك الجدول ديال لدينا يمكن نديرو هاد التأثير ويمكن نديرو الجدول مباشرة لأنه كتطبق قاعدة. الإلين كتنعدم عندنا معروفة كتنعدم في واحد. دونك هنا كتاخد القيمة ديال صفر في واحد. دونك هنا إلين دو إكس إلين دو إكس معروفة في المجال صفر واحد. راه ديما كتكون هنا معروفة في المجال صفر زائد لا نهاية وصفر خارج. دونك الإلين ديما كتكون سالبة هنا وموجبة هنا. و الإشارة ديال إكس ناقص واحد نخدموها بغينا نخدمو هي معروفة من ناقص يعني في إير يعني ناقص لا نهاية حتى زائد لا نهاية. ولكن مطلوب هنا المجال صفر زائد لا نهاية. يعني نبداو من صفر هنا زائد لا نهاية. دونك إكس ناقص واحد كتاخد صفر في العدد واحد عكس إشارة أ. المقصود إشارة أ هو العدد اللي كيكون مضروب في إكس هنا وإشارة أ زائد. نمسحو هادشي هنا. دونك هنا إكس ناقص واحد. إذا حنا غنشوفو في المجال صفر واحد ونشوفو في المجال واحد زائد لا نهاية. إذا كتلاحظو إلين دو إكس راه سالبة في المجال صفر واحد و إكس ناقص واحد حتى هي سالبة في المجال صفر واحد. يعني هاد إلين دو إكس زائد إكس ناقص واحد ولا إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس بطبيعة الحال حتى زائد إلين دو إكس حتى هي غتكون سالبة. يعني المجموع ديال واحد جوج ديال الأعداد سالبة كيعطينا عددين سالبة. إذا إكس ناقص واحد سالب و إلين دو إكس سالب المجموع ديالهم غادي يعطينا سالب. إذا هنا بما أن إكس ناقص واحد أصغر من صفر على المجال صفر واحد أصغر من أو يساوي صفر و إلين دو إكس أصغر من أو يساوي صفر على نفس المجال على صفر واحد. فإن إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس أصغر من أو يساوي صفر. ولدينا وبما أن إكس ناقص واحد كبر من أو يساوي صفر على المجال يعني واحد زائد لا نهاية زائد لا نهاية و إلين دو إكس حتى هي بنفس كبر من أو يساوي صفر على المجال واحد زائد لا نهاية. فإن المجموع ديالهم غادي يكون كبر من صفر. مجموع عددين موجبين هو عدد موجب. هاد السؤال حتى هو ما عطاناش غير هكاك وقلنا بدا يجي الاستعمال ديالو فيما بعد. إذا إكس ناقص واحد زائد إلين دو إكس راه كبر من أو يساوي صفر على المجال واحد بلس واحد نقطة فاصلة بلس انفيني. دونك غادي يجي الاستعمال ديال هاد السؤال من بعد.